بتذكر أول مشوار رحناه سوا، بتذكر أول مرة جيت لعنا على البيت. يوم وليلة صرت قدري، بيوم وليلة صارت الشمس بتاخد الدفا من صوتك، ومن اليوم رح نبلش حياة نحن بنكتبها بإيدينا سوا. بتطلع حولي مش سهل علي يكون مش بين أهلي، بعيدة عنن مسافة غربة وسفر. بتطلع حولي في بس انت. باليوم اللي بتعود عنن كلن بدي منك وعد انه تبقى السند لنكون سوا عيلة بتشبهنا، عيلة هي نحن، أنا وأنت، وحدود الحب والصدق من كل الجوانب. اشتقت لهم كتير، هن بلبنان، وكنت بتمنى كتير انهم يكونوا موجودين ويشاركوني فرحتي. والله رح نتخطى كل شيء صعب بهالحياة، نكون مع بعض، أنا سندها بهالدنيا وهي سندي. عندي بروتوكول، وعدني لو بعد 10 سنين إذا بدقلك من أول مرة بترد على التليفون، ومش رح تنسى تاريخ يوم زواجنا. والله يا علوش، هذه حال الدنيا، أنتم السابقون ونحن اللاحقون. هذه علقة وعلقتها ونحن إن شاء الله لاحقينك فيها. رح تاكل من أكلاتي حتى لو من أول كم مرة ما عجبوك. إن شاء الله على طول بشوفهم مبسوطين. أشياء ضرورية، مسموح سهرة مع رفقاتك يوم واحد بالأسبوع بس. أو يسهر معاها يعني يوم واحد بالجمعة. ال credit card، password التليفون يكون مشترك، ومع كل فرصة ننزل على لبنان إذا سمحت الظروف. والشرط الأساسي إنه ما بدي شي غير إنك تكون الحب والأمان. بقلها غالي والطلب رخيص. يا طيب خذ هديتك بنيتي، يا طيب خذ هديتك بنيتي، وغير الخير ما ضامر بنيتي. تركتي بيت يا بنتي بنيتي، السعادة فيه واركان الأداب. بنتي حبيبتي الغالية، قرة عيني ورفيقتي وجوهرتي، يا فرحة البيت، كبرتي يا صغيرتي وصار وقت زفك عروس. بعز علي يا روحي إنه ما أكون حدك بيومك اللي نطرته كتير. الله يحميكي، طالعة مثل الملاك بفستانك الأبيض اللي ماخد جماله منك. ربيتك يا تقبريني وسهرت عليكي لصرتي صبية، ما شاء الله عليكي وعجمالك ورقتك وحلاكي. شو تمنيت كون بهاليوم حدك، بس القدر ما سمحلي. حبيبة قلبي، ما تنسي يا عمري انه قلبي وعقلي وروحي معك ودعائي حواليكي كيف ما فتلتي، وما تنسي انه هالحضن اللي سهر عليكي دايما موجود لتجي لعنده بيوم يا حبيبتي. الله يهنيكي ويجمعنا. ديري بالك يا حبيبتي على بيتك وجوزك، والله ان شاء الله يرزقكم الذرية الصالحة.